من صاروخ. شوف. اسمح لي اخويا، عين ما كانش هادشي كيولى. ها الضربة فين ضرب داك الشيء، ها بلاصة الدار راني طاحت. هذا المكان نتكلم هنا. عرفتي الدار هادي تهزت، هادي ود الحاج، والله الا تهزت والله. ايه، شوف شوف كي ولا، شوف شوف كي ولا شي كيتكلم هنا. ما عرفنا واش الصاروخ، ما عرفنا واش بوطه، ما عرفنا شنو هذا الشيء. الناس مخلوعين هنا، ما عرفنا شنو كاين في هادشي. كيقولوا شي قنبوله، كيقولوا صاروخ، كلش كيقول، الله اعلم. شي ما عرفناش شنو هو هادشي. الناس مخلوعين هنا، حاله ديال الهلع، كلهم مقربين. الشي طار هنايا، ما عرفنا شنو كاين. الدار تريبت من الفوق، السقف تقب من الفوق، الدار تقبت وخلات العمارة في الارض. يعني داكشي اللي دخل طاح من الفوق وضرب الدار من الفوق وتقب حتى الارض. غنعاود نوريكم عاوتاني هادشي راه في مدينة السماره، ما عرفناش بالضبط شنو هو. ها الدار كي ولات، ها هو، ها البودره، شو البودره هادي كاع طاحت من فوق السقف. هاد البودره هادي تقلبت من الفوق وطاحت، السقف الدار راه كاملة رايبه. الناس مخلوعين هنايا، ما عارفين شنو هاد الشيء. المهم حنا راه كاين في عين المكان السماره، المكان متواجد قرب حي السلام توسعه. هادشي ما عرفناش اخويا مناش، ما شو هانت الدار كي ولات، هذاك الشيء تقب من الفوق. تعزوا افريقيا.